Salam alaikum. Bonjour. Aujourd'hui, on va continuer le cours à propos de la reproduction sexuelle chez les angiospermes. غادي نكملوا الدرس ديالنا التوالد الجنسي عند كاسيات البذور. وصلنا للوندغوسي لورغان ريبرودكتور مال. نتعرفوا على الاعضاء التوالد ونبداو بعضو التوالد الذكري سي لوندغوسي. هو لوندغوسي. On va commencer par l'étude des étamines. On a les trois images que vous avez. عندنا واحد ثلاثه نتاع صور كيبين لنا شنو هما لي زيتامين. شنو هما لي زيتامين؟ هما الاسديه وكيمثلوا الاسديه عضو التوالد الذكري. Comme vous voyez ici sur les trois images. On a l'étamine. اشنا هو السدات كيف ما قلنا est l'organe mâle de la reproduction chez les végétaux supérieur au angiosperme. يعني ماذا؟ يعني أن السدات هي عضو التوالد الذكري عند كاسية البذور. Il se compose d'un filet et d'une anthère au sommet. يعني مناش كتكون هاد السدات؟ فاش كناخدو سدات كنشوفوها كنلقاوها أنها كتكون من واحد الفيلي خويط رقيق. في الفوق ديالو كاين انتير او سومي، يعني في القمه ديالو كنلقاو واحد لونتير تيكون في الفوق، هو الفوقاني هذاك تيتسمى مئبر. يعني كتكون سدات كتكون من خويط ومئبر. اش كنلقاو او نيفو دي زونتير؟ كيف ما كتلاحظوا في السي اون دي زونتير اكرازي، يعني واحد لي زونتير درنا اكرازيناه. اشنو كنلقاو فيه؟ انه كيتحرروا منه بحال شي حبيبات. دونك اش غيكون فيه دي غرين دو بولين. يعني في au niveau de l'antère représente quoi? C'est la partie fertile de l'étamine constituée des sacs polliniques qui contient le pollen. Bon, يعني كيمثل ليا ملي كناخذ لونتير يعني المئبر كنلقاه انه كيتكون من دي ساك بولينيك. comme vous voyez sur l'image petite d, une coupe transversale d'une anthère. فاش كندير واحد مقطع عرضي لواحد المئبر اشنو كنلقى فيه؟ كنلقى انه كيتكون من اكياس لقاحيه بحال واحد الغرف. هادو اللي كيبان لكم هنايا في لا فوتو كنلقاو انه بحال شي غرف. هذوك الغرف اش كيتسماو اكياس لقاحيه. دونك اون فرونسي ساك بولينيك، دي ساك بولينيك. اون 4 ساك بولينيك. فاش كيبان لكم في الوسط ديالهم انه بحال كاينين شي خلايا سي فري. كاينين دي سيلول مير دي غرين دو بولين. كنلقاو فيهم الخلايا الام لحبوب اللقاح. يعني هاد الخلايا الام كنلقاو entre les sacs polliniques on a des fonds de déhiscence. اشنو هما لي فون دو ديhiscence؟ هما شق الانفلاق. à travers les fonds de déhiscence on a la libération des grains de pollen mais jusqu'à يعني في لا ماتوريتي ديال هاد لي ساك بولينيك. يعني لونتير يعني المئبر كيتكون من 4 اكياس لقاحيه. فعند النضج ديالها كتحرر لينا حبوب اللقاح من خلال انفتاح ديال داك شق الانفلاق. سي كلير؟ يعني l'antère comporte 4 sacs polliniques qui à maturité libèrent les grains de pollen suite à l'ouverture des fontes de déhiscence. Et on نعاودو تاني que l'étamine, l'ensemble des étamines forment l'androcée. Et on a l'étamine forme d'un filet et d'une anthère, pardon. Et au niveau d'anthère, on trouve 4 sacs polliniques. 4 الأكياس اللقاحية كتحتوي على الخلايا الأم لحبوب اللقاح. أثناء النضج ديالها كيتم تحرير حبوب اللقاح عبر شق الانفلاق c'est-à-dire à travers l'ouverture ou bien suite à l'ouverture des fontes de déhiscence. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد لابارتي ونتلاقاو في لابارتي الماجيه ان شاء الله.